السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في قناة تعلم الإنجليزية SVA. طبعا بهذا الفيديو راح نشرح تطبيق تعلم الإنجليزية خطوة بخطوة. طبعا هذا التطبيق موجود على متجر جوجل بلاي، لو حبيت تنزله من الرابط الموجود أسفل هذا الفيديو أو بالبحث عنه في متجر جوجل بلاي من خلال كتابة تعلم الإنجليزية المبتدئين وسوف يظهر معك. نختار التطبيق. طبعا التطبيق الذي نتحدث عنه هو هذا. طبعا أنا مثبت التطبيق مسبقا، ولو حبيت أيضا تدعمنا تقدر تعطينا 5 نجوم مع كتابة ملاحظاتك عن التطبيق. طبعا التطبيق مقسم إلى أكثر من قسم: أفعال، قواعد أساسية، جمل، كلمات مترجمة، وقصص ومحادثات. طبعا في قسم الأفعال يوجد دروس كاملة للأزمنة في اللغة الإنجليزية، حيث يمكنك اختيار أي درس بكل سهولة بالضغط على القائمة أو على اسم الدرس الذي تريده. مثلا المضارع البسيط. الدرس يتكون من قسمين: قسم كتابي وقسم صوتي. إن أحببت الاستماع إلى الصوت فالصوت موجود، وإن أحببت أيضا القراءة فالنص أيضا موجود. بالنسبة للقواعد الأساسية فهو يتضمن العديد من دروس القواعد، وأيضا في كل تحديث نقوم بإضافة العديد من المواد التعليمية داخل التطبيق. ويتضمن أيضا قسم كلمات مترجمة فيها العديد من الكلمات، تستطيع اختيار القسم الذي تريده. طبعا يتم إضافة العديد من الكلمات في كل تحديث للتطبيق. وأيضا يوجد قسم للقصص، كلها قصص إنجليزية مع الصوت، تستطيع الاستفادة منها لتحسين السمع، بالإضافة إلى تكرارها والاعتياد على قراءة اللغة الإنجليزية. وبالإضافة إلى قسم المحادثات الذي يتضمن العديد من المحادثات اليومية بالإضافة إلى ترجمته. ويمكنكم أيضا مشاركة التطبيق مع أصدقائكم، بالإضافة إلى تقييم التطبيق كما ذكرنا في أول فيديو. ولا تنسى أيضا الاشتراك في القناة والإعجاب بهذا الفيديو ومشاركته مع الأصدقاء. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.